ايه ده؟ امسك يا عم ال5 جنيه دي كده. كده احسب دول كام؟ قاعد ب10 كده عاملين 20 جنيه. وكده بقى الحساب كام؟ كده 20 و20 40 جنيه. على فكرة ده دافع 5 جنيه بس. يا عم ما انا فاهم، يعني انا ما شفتهاش. كده الحساب كام؟ كده 50 جنيه. طب حطهم لي في كيسك. اتفضل. خد تعالى يا عسل تعالى. الحاجات المجدي ب 50 جنيه وانت دافع 5 جنيه. يا عم انا عارف، اصلا ال5 جنيه دي مش بتاعتي. انا دخلت المحل لقيتها واقعه في الارض، فقلت اكيد دي بتاعت حضرتك واديتها لك. وانت عارف يا عم لما الانسان يعمل خير بتردده اضعاف، و5 في 10 ب50، وانا خدت حاجات ب50 جنيه. السلام عليكم. خد تعالى تعالى تعالى. وانت ما تعرفش ال5 جنيه دي طلعت بتاعتك انت، خدها بقى بخيرها وثوابها وشوف بقى اللي انت عايزه منها خدها كله يعني. لا يا عم انا مش باخد حاجه مش بتاعتي، ال5 جنيه دي بتاعت حضرتك. لا بقى حلوه دي بتاعتك انا متاكد، امسك. 5 جنيه احسن من مفيش.